السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم من جورنال فيغ جاب عنوان حصة تدريبية خفيفة للرجاء الرياضي بتونس. وخاض فريق الرجاء الرياضي حصة تدريبية خفيفة أمس الاثنين بمدينة المنستير بتونس، وبرمج الطاقم التقني للفريق الأخضر بقيادة جمال السلامي حصة تدريبية خفيفة للاعبين اللي ما شاركوش في قمة الاتحاد المنستيري التونسي الحسابية بالدور الفاصل المؤهل دور المجموعات لمسابقة كأس الكاف. وكانوا اللاعبين المشاركين في مباراة المنستيري خاضوا بدورهم حصة تدريبية وذلك مباشرة بعد نهاية اللقاء، وتخصصت لإزالة العياء. وبعدها توجهت بعثة فريق الرجاء الرياضي لمطار تونس الدولي من أجل السفر عبر رحلة جوية صوب المغرب، وحطت الرحال في الساعات القليلة الماضية. هذه تواريخ مباريات الرجاء بدور مجموعة كأس الكاف، وغيكون ممثل كرة القدم المغربية في مسابقات كأس الكاف على موعد مع أول مباراة ليه في دور المجموعات خلال شهر مارس المقبل، وتحديدا يوم 10 منه، بحيث غيستقبل فريق الرجاء الرياضي فريق نامونغو التنزاني بالمركب الرياضي محمد خامس مدينة الدار البيضاء. وغتلعب مباريات الجولة الثانية من دور المجموعات كأس الكاف يوم 17 في شهر مارس، إذ غيرحل من خلالها الفريق الأخضر لزامبيا لمواجهة مكانا الزامبي. وغيرجع فريق الرجاء الرياضي خلال الجولة الثالثة للاستقبال مجددا بالمغرب، وذلك يوم 4 ابريل، بحيث غيصادف فريق بيراميدز المصري. وغتقام مباريات الجولة الرابعة يوم 11 ابريل، وفيها غيرحل فريق الرجاء الرياضي لمصر لمواجهة بيراميدز. بعدها غيسافر فريق الرجاء الرياضي لتنزانيا من أجل خوض مباراته الخامسة ضد نامونغو التنزاني، وذلك يوم 21 ابريل. وغيختتم الفريق الأخضر مبارياته باستضافة مكانا الزامبي بالمركب الرياضي محمد خامس بمدينة الدار البيضاء، وذلك يوم 28 ابريل المقبل. هذا ما قاله الأندلسي عن نتائج قرعة مجموعة كأس الكاف. وفي التفاصيل، وبعد ما وقعت قرعة دور مجموعة كأس الاتحاد الأفريقي فريق الرجاء الرياضي في المجموعة الرابعة إلى جانب أندية مكانا الزامبي بيراميدز المصري إضافة لنامونغو التنزاني. وضح رشيد الأندلسي رئيس فريق الرجاء أن القرعة اللي جرت مراسمها عشية أمس بالعاصمة المصرية القاهرة وقعت الفريق الأخضر في مجموعة صعبة. وتابع رشيد الأندلسي في تصريح لأحد المواقع الإلكترونية أن فريق الرجاء غيصطدم بعائق كبير كيتلخص كثرة التنقلات داخل القارة السمراء، إذ غتمحور رحلاته ما بين مصر زامبيا وتنزانيا. الاتحاد الافريقي يربك الاتحاد العربي بخصوص نهائي الرجاء واتحاد جدة السعودي. وضألت حظوظ الاتحاد العربي لكرة القدم في برمجة نهائي البطولة العربية للأندية البطالة بين الرجاء الرياضي واتحاد جدة السعودي في مارس أو أبريل المقبلين، بعد ما أمدت الكونفدرالية الإفريقية لبرمجة مباريات دور المجموعات الكاس كاف في الشهرين المقبلين. وكشف مصدر مسؤول أن حجز فريق الرجاء الرياضي البطاقة التأهل دور المجموعات كاس الكاف أمام المونستيري التونسي ساهم في استحالة إجراء المباراة النهائية للمسابقة العربية في شهر مارس أو أبريل، بعد ما حدد الكاف يوم 10 و 17 مارس موعد لإجراء الجولتين الأولى والثانية على دور المجموعات، والجولات الأربعة المتبقية في شهر أبريل المقبل. ووضح المصدر نفسه أن الاتحاد العربي لكرة القدم منتظر باش يعقد اجتماع في الأيام القليلة المقبلة للحسم رسميا في موعد إجراء المباراة النهائية للبطولة العربية بين فريقي الرجاء الرياضي واتحاد جدة السعودي. شركة ليجيا تقدم أقمصة جديدة لفريق الرجاء الرياضي. وفي التفاصيل، قدمت شركة الألبسة الرياضية ليجيا أقمصة ومعدات رياضية جديدة لفريق الرجاء الرياضي، وذلك في إطار عقد الشراكة اللي كيربط الشركة بالنادي الأخضر. وتم توزيع الأمتعة الرياضية الجديدة، وذلك بعد ما أجرى الفريق العديد من لقاءات الموسم الحالي بقميص الموسم الماضي، في حين أن جميع الفرق توصلت بأقمصة جديدة خاصة بهذا الموسم. للإشارة، فتعالت أصوات الجماهير الرجاوية المطالبة بضرورة التعاقد مع شركة جديدة كترقى المستوى النسور الخضر، خصوصا بعد الحالة الهزيلة اللي ظهرت بها أقمصة لاعبي الفريق الأول طيلة المواسم الماضية. هذه نتائج الفئات العمريه لنادي الرجاء الرياضي. وخاضت فئه نادي الرجاء الرياضي الاقل من 19 17 و15 سنه ثلاثه المباريات امام الفئات المذكوره للدفاع الحسني الجديدي. وفيما يلي نتائج المباريات: فئه اقل من 19 سنه U19 فريق الرجاء نازم امام الدفاع الحسني الجديدي 3 اهداف مقابل هدف واحد. فئه اقل من 17 سنه U17 تعادل فريق الرجاء الرياضي ضد نظيره الدفاع الحسني الجديدي بصفر لمثله. فئه اقل من 15 سنه U15 انتصر فريق الرجاء الرياضي على الدفاع الحسني الجديدي بحصه هدفين لصفر. بالمقابل انتصر امام فريق الرجاء الرياضي فئه اقل من 21 سنه U21 بهدف لصفر ضد فريق شباب المستقبل.
اصابه جديده للاعب الرجاء الرياضي زكريا الهبطي. وفي تفاصيل الخبر، تعرض زكريا الهبطي لاعب فريق الرجاء الرياضي للاصابه في المباراه اللي لعبها مع فريق امل الرجاء الرياضي، وانتهت بفوز ابناء بوشعيب المباركي بهدف ل0. وتصاب زكريا الهبطي في عضله على الفخذ، ما غيفرض عليه الخلود للراحه لحين استعادته الكامل لياقته للعوده للتدريب الفريق الاول. وكيتعتبر زكريا الهبطي من اللاعبين الشباب اللي اختارهم جمال السلامي للتدرب رفقه زملاء متولي، علما ان الهبطي ما شاركش في مباريات رسميه هذا الموسم مع الفريق، يتشارك في مباريات وديه فقط، وكيكتفي بخوض مبارياته مع فريق الامل بدوري الهوات. 3 مباريات اللي حسم مشاركه لاعبي الرجاء والوداد مع الاسود. وفي التفاصيل، طلب الناخب الوطني فايدالي لوزيتش من مساعديه متابعه دقيقه للاعبي الرجاء الرياضي والوداد اللي كتضمهم اللائحه الاوليه للاسود تحضيرا لمواجهه موريتانيا وبوروندي برسم جولتين الخامسه والسادسه من التصفيات المؤهله لكاس افريقيا اللي غتستضيفها الكاميرون في يناير وفبراير المقبلين. وكشف مصدر جامعي مسؤول ان مستوى الى الحافظي، سفيان الرحيمي، انس زنيتو ويحيى جبران في المباريات الثلاثه المقبله غيكون حاسم للحفاظ على مكانتهم باللائحه النهائيه للاسود، واللي غيعلن عليها فايدالي لوزيتش في الشهر المقبل. ووضح المصدر نفسه ان حفاظ اللاعبين الاربعه على المستوى اللي ضربوا به في كاس افريقيا المحليين غيخول لهم الدفاع على قميص المنتخب الوطني في المباراتين ضد موريتانيا وبوروندي في مارس المقبل، خاصه ان المنتخب الوطني ضمن بنسبه كبيره تاهل نهائيات كاس افريقيا 2022 المقرر اقامتها بالكاميرون، اذ كيحتاج نقطه واحده فقط في المباراتين الاخيرتين. اتحاد طنجة يستعيد خدمات لاعب بارز قبل قمته امام الرجاء الرياضي. وفإن على خصم الرجاء المقبل في البطوله الوطنيه، استعاد فريق اتحاد طنجة خدمات احد ابرز لاعبيه قبل المواجهه اللي غتجمعوا الخميس المقبل بالمركب الرياضي محمد خميس بالدار البيضاء بمضيف الرجاء الرياضي ضمن الجوله السابعه من البطوله الوطنيه. وبات بامكان المدرب دريس المرابط الاعتماد على خدمات اللاعب انس الاصباحي خلال المباريات المقبله للفريق الشمالي، ورخص الطاقم الطبي للفريق الطنجي اللاعب المذكور للمشاركه في التدريب الجماعيه بعد تماثله للشفاء من الاصابه اللي غيبته على المجموعه لازيد من شهر ونصف. وشارك اللاعب الاصبحي في التدريب الجماعيه الاخيره اللي جراها فريق اتحاد طنجة تحضيرا للمواجهه القويه اللي غتجمعوا بفريق الرجاء الرياضي الخميس المقبل. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فير، في امان الله، ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.